السلام عليكم. إن شاء الله اليوم بدنا نحضر الزعتر الحلبي بالبيت بطريقة كتير سهلة وبسيطة، وبدنا نحضرها إن شاء الله بمقادير صغيرة مشان المبتدئين يشوفوها شغلة ما تكون صعبة كتير. هلأ إن شاء الله بنروح بنحضرها سوا. بنبلش بسم الله. إن شاء الله اليوم بدنا نحكي عن المقادير ومكونات الزعتر. طبعا أنا هون حطيت كل شيء. هلأ بنحكي عن المقادير وعن المكونات وإيش ممكن كمان نضيف شغلات إضافية، هي خياري. أنا اليوم إن شاء الله بدي أسوي بمقادير صغيرة مشان اللي بده يسوي أول مرة يشوفه، يعني شغلة مو صعبة أبدا. أنا في عندي هون المكونات. أنا هون حاطة ينسون. أنا هون حاطة من كل شيء 200 جرام. عندي ينسون، وعندي هون شمرة، وعندي هون كزبرة. طبعا إذا في شيء مكون ما عرفتوه ممكن تعملوا عليه بحث، ممكن بغير دولة له غير اسم. مثلا الشمرة يمكن بغير دولة اسمه الحلوة. في عندي أنا هون كمون، بس الكمون طبعا بنحط كمية أقل. هون حاطة 50 جرام، لأن إذا بتكتروا كمون بيطلع هيك بيعطي مرار. في عندي هون الزعتر. أنا هذا الزعتر لقيته بمحلات العرب بالصيف، أخذته ونظفته ويبسته وجهزناه. نحن معروف دائما إن الزعتر بنسويه بالشتاء، يعني لازم كمان ضروري عنا البذورات هي تكون كلها جديدة، يعني وتاريخ جديد، ما يكون قديم. شفتوا بأول الشتاء يعني بيحصدوا كل شيء، بيكون كل شيء جديد عنا. طبعا هذا الزعتر في ممكن من كمان منه زعتر طبعا لازم يكون بري، وفي منه هلا هذا اللي حبته هيك رفيعة وطويلة. في الزعتر هيك اللي ورقته هيك مدورة كمان بيصير، هذاك يكون زعتر جبلي. المهم بس ما يكون زعتر اللي مزروع زراعة، هذاك مو طيب وما له ريحة أبدا. أنا هون حاطة 50 جرام ميبس وخالص. عندي أنا هون السماء. هون السماء أنا حاطة 400 جرام. طبعا إذا متوفر عندكم السماء، زهرة السماء لسه بيكون أحسن. هاي اللي بيكون مو مطحون. شايفين هاي زهرة السماء؟ شايفين هاي حبتها ما مطحونة. هلا اللي بيكون مطحون جاهز بالسوق بيطحنوه هو وبذرته، يعني بتلاقوا طعمته ما لا حامض كتير. هلا نشوفوا من طحنها ومفرجيكم شلون نطالع البذرة اللي بقلبها إذا متوفر. إذا مو متوفر بنحط المطحون، ما في مشكلة. عندي أنا هون بدي أستخدم قلب البذر. طبعا نحن كنا بسوريا بنستخدم البذر العادي، يعني اللي مو مقشر. بس وقت بنطحنه مثلا كنا بحلب في له مكانات خاصة بنطحنه غير اللي نحن هلا بدنا نسويه على الطحانة العادية. في يكون هذيك المطحنة خاصة بطحنه هو وقشره، بس وقت الغربلة بيطلع معنا القشر. بس هلا اليوم بدنا نستخدم نحن الطاحونة العادية تبعية البيت. طبعا هون البذر ممكن تستخدموا بذر دوار الشمس، ممكن بذر الجبس اللي نحن بنقول عليه جبس، البطيخ الأخضر، بذر الشمام، البطيخ الأصفر. أي بذر متوفر عندكم بصير. أنا هون حاطة 200 جرام كمان. هذا بطبق طبعا قلب البذر. وفي متوفر هون بأوروبا كمان بذر القرع كمان بيصير. أنا عندي هون قضامة. هاي القضامة طبعا إذا بتوفر قضامة البيضة هي المغبرة بيكون أحسن، هي المالحة. هون حاطة أنا 400 جرام. طبعا إذا بدنا نحط نحن هي البذورات لحالها هي نكهتها كتير قوية، فبنحط هي شغلات مشان هيك نخفف الطعم شوي. عندي هون السمسم. طبعا السمسم مقادير السمسم بعد ما بنطحن كل شيء وبنغربله ممكن قديش بيطلع معنا. مثلا الزعتر بنحط قده سمسم، بس نشوف الخطوة الجاي كمان بنقول لكم قديش حطينا بالضبط. طبعا ممكن نضيف كمان، كنا بحلب نحن نحط معاها حب البطم. البطم كتير طيب وبيعطي نكهة كتير طيبة، إذا متوفر حطوا. طبعا ساعة بيطلع أطيب بكتير. انتوا إذا ما عرفتوا ممكن تسووا عنه بحث وبتعرفوه إن كتير كتير طيب مع الزعتر. نحن هون بأوروبا ما هو متوفر. طبعا ممكن تضيفوا إضافات تانية، ما في مشكلة. يلا هلأ إن شاء الله بنشوف الخطوة اللي بعدها. هلأ إن شاء الله بنيجي على خطوة التحميص. هلأ إحنا لازم نحمص كل شيء. طبعا قبل ما نحمص كمان لازم ضروري إني ننقي كله. بدنا ننقي، بنحطه هيك بصينية كبيرة وبننقي. أكيد بيطلع معنا حجر، بيطلع معنا عودان، بيطلع معنا وسخ، كله بننقي. طبعا هذا الفرق بينه وبين إني بنشتري جاهز. هون كله عنا نضيف. طبعا هي مو كل الكمية اللي طلعت معي الوسخ، هي أكتر من هيك. يلا نحطه بالمقلاي. طبعا ممكن كمان تحمصوه بالفرن، بس بدكم كتير تنتبهوا يعني ممكن بلحظة يحترق معكم. بنحمصه هيك مشان هم مثل ما قلت لكم بناخذ طعمه اطيب، وهم اذا في اي رطوبه بتطلع، ومشان الزعتر يضل عنا وقت طويل ما بيدوب.
انا هيك عندي تمام. شايفين تقريبا يعني بس شي 4-5 دقائق بس هيك بتشموا ريحته وهيك بتغير لونه شوي على صفار. طبعا بدنا نضل نحرك فيه، ما بدنا ندشره ابدا. هلا بننزله هيك بصينيه كبيره مشان يبرد معنا مباشره. بننزل اليانسون، طبعا انا هيك حمصت كل شيء. طبعا الضامه حتى لو كانت محمصه انا برجع بحمصها شوي صغيره بس هيك دقيقتين 3 مشان اذا فيها رطوبه بتروح. حتى هذا البزر هيك دقيقتين 3 كمان حمصناه، والسمسم كمان حمصته بس خليته لحاله. يعني كمان السمسم محمص كمان نرجع من نحمصه هيك دقيقتين 3 مشان اذا في رطوبه بيطلع منه مشان بيسهل علينا بالطحن. طبعا السماق ما بنحمصه ولا الزعتر. هلا الزعتر بضيف هون معلقتين كبار ملح. طبعا بعدين نرجع بندوق، وبدي احط هون معلقه كبيره كمان ملح الليمون، لان جد قد ما حطيته سماق ما بيعطي هي الحموضه هيك اللادعه مثل ما بدنا اياها نحن. طبعا حطيت 20 جرام ملح و10 جرامات ملح الليمون. طبعا بنرجع من وقت بنخلط بندوق اذا بدنا حمض او ملح بنرجع بنزيد. هلا لازم اخلطهم مع بعضهم كتير منيح مشان نطحنهم. هلا ان شاء الله انا بدي اطحن السماق بالاول. طبعا انا هون بدي استعمل طاحونه البيت، بس مثل ما قلت لكم اذا متوفره ببلدكم الطاحونه تبعت السوق طبعا اريح بكتير. هيك تمام. هذا لازم ننخل. شايفين انا خلته كتير منيح. شايفين بتحسوا هون ضل عندي بس البذور. شايفين اذا حسيتوا لسه فيه سماق ممكن ترجعوا تعيدوا عليه مره ثانيه. شايفين هي بذرة السماق، يعني بترجعوا بتعيدوا عليه مره ثانيه، بترجعوا بتنخلوه بيطلع معنا هذا بينزل السماق وبضل بس البذر. يلا هلا بكفي الكميه كلها وبنكمل ان شاء الله الخطوه. هيك صار عندي السماق جاهز. يلا هلا ان شاء الله بدنا نطحن بقيه المواد. هلا ان شاء الله بدنا نبلش نطحن هذا الخليط اللي جهزناه. طبعا مثل ما قلت لكم اذا متوفر عندكم طاحونه السوق بتاخذوها هذه هيك بنطحن بطاحونه السوق، طبعا بيطلع احسن طبعا واريح لكم. يلا بس نحن بنطحن مطحنه البيت. هيك تمام. هلا لازم ننخل ضروري يكون عندنا منخل كتير ناعم طبعا مشان نطالع القشور اذا بيطلع معنا قشور. شايفين انا يعني اذا طلع عندكم هيك قشور شوي صغيره، شوف ما طلع عندي كتير، هدول بنجمعهم بنرجع بنعيد عليهم مره ثانيه. شايفين هذا الخليط هذا الناعم. يلا هلا بنعيد الكره. هلا بنطحن وبننخل بنطحن وبننخل حتى نخلص كل الكميه. هذا الزعتر اللي طلع معي طبعا بعد ما طحنته كله ونخلته. هلا بنضيف عليه السماق اللي كمان اللي حضرناه، بنخلطه كتير كتير منيح. لازم نخلط كل المواد مشان كلها تتجانس مع بعضها، وبعدها بندوق حمضه وبندوق ملحه اذا بدها حمض او ملح. انا خلطته كتير كتير منيح ودقته، وانا هون زودت معلقه ملح ومعلقه ملح الليمون. جد يعني مثل ما قلت لكم السماق قد ما حطيتوا السماق ما بيعطيكم هي الحموضه الطيبه هيك بالزعتر. بس الملح انا بنصحكم كمان قبل ما تحطوا ملح مثل ما تكونوا تذوقوا، لان اذا ممكن تستعملوا الاقضامه فيها ملح يعني بدها ملح اقل طبعا. وانا وزنتهم طلعوا كيلو و700 جرام، ما شاء الله جد بركه. انا هي كميه الزعتر اللي طلعت عندي، انا قلت لكم طلع عندي كيلو و700 جرام، انا هون كيلو حطيته بالاكياس. ونصيحه هون هاي الزعتر هذا اللي مو متبل بنحطه بالفريزر. انا بحط كل 500 جرام لحال وترخوا عليه هيك كمان بيكون احسن، وبحطه بالفريزر. صدقوني بضل 2 و3 ما بصير له شيء ابدا. اذا في محل بالفريزر، ما في محل الافضل نحطه بالبراد. يلا هلا انا بدي اتبل هدول اللي ضلوا عندي. طبعا حتى بحلب قبل بدكم تروحوا تشتروا زعتر دائما بكون عنده هذا الزعتر وبالكيس، انتم واقفين بحط الزعتر هيك بالكيس وبتبل التبله اللي بده اياه اللي بدكم اياه. طبعا انتم قلت لكم هون عندي طلع 700 جرام زعتر، بدي احط لهم 700 جرام سمسم طبعا محمص.
يعني مو شرط 700 بالضبط، ما في مشكله. حتى انا عندي هون طلعوا يعني للامانه 600 جرام. بحط له شويه مبشور فستق حلبي. طبعا هذا خياري مثل ما قلت لكم، ايش ما بتحبوا تحطوا. عندي هون شويه جوز هند. اذا بتحبوا تحطوا كمان فستق عبيد من كمان بنطحن هيك شوي، بنكسره بنحطه كمان بيصير. هلا بنخلط. هذا الزعتر صار عندي جاهز. طبعا بهذا الخليط نحن بنعبيه بأطرميز او بكيس، بنحطه بالبراد مثل ما قلت لكم. بس هلا ان شاء الله كمان بدنا نساوي خلطه، هي من عندي اكيد ما هي موجوده بالسوق، خلطه كتير كتير صحيه. بناخذ من هذا الزعتر كمية اللي بدكم اياها طبعا. هلا ان شاء الله بدنا نساوي هي الخلطه، جد هي خلطه كتير كتير صحيه، بتمنى انكم تجربوها. عندي هون بذر الكتان. هذا البذر طبعا هيك اللي مكسر شوي، بتحطوا قد ما بدكم طبعا، معلقه معلقتين قد ما بدكم بتحطوا. عندي هون هي الشيا. طبعا اكيد انتم بس اكتبوا بحث وشوفوا فوائده وقديش مفيد يعني. بحط كمان هيك شي معلقه، هي معلقه ونص كمان. عندي هون حبه البركه. عندي هون شوفان. هذا الشوفان هيك اللي محمص طبعا، او اي شيء بتحبوه انتم كمان متعودين انكم تستعملوه ممكن تحطوه كمان هون. بنخلط. صدقوني هي الخلطة يعني كتير كتير طيبة وكتير مفيدة. ما تقولوا هذا ما زعتر، لا زعتر، بس زعتر هو صحي وصير صحي أكثر. هيك صار جاهز. هي صحن الزعتر صار عندي جاهز. طبعا ولا أحلى من هيك. بتمنى إن الفيديو كان مفيد لكم. وطبعا أنا متأكدة إذا بتساووا الزعتر مرة رح تضلوا كل سنة تسووه على إيدكم. شفتوا نقينا كل شيء على إيدنا ومتأكدين من نظافته 100%. وبتمنى تجربوا هاي الخلطة الصحية كمان كتير كتير مفيدة. طبعا شفتوا الزعتر نحن ما بنستغني عنه. أحلى فطور ما ناكله مع زيت الزيتون. بنسوي سندويشة على العشاء مع كاس الشاي، ولا أطيب من هيك. بتمنى طبعا تسووا لنا مشاركة للفيديو مشان الأهل والأصدقاء يستفيدوا. وبالأخير طبعا ما بتنسونا تحطوا لنا لايك واشتركوا بقناتي إذا ما كنتم مشتركين. وأهلا وسهلا بالجميع والسلام عليكم.